ولد محمد راضي الليلي خارج مؤسسة الزواج من أم عازبة من قبيلة الزرقيين في فاتح غشت 1975، 3 أشهر ويزيد قبل المسيرة الخضراء في دوار البيار الذي يوجد على بعد 44 كيلومتر من جنوب مدينة قلميم. بعد ازدياد المولود وتحت ضغط العائلة للكشف عن الأب البيولوجي، لم تجد دماحة بدا من الاعتراف بكون رضيعها هو ثمرة علاقة مع المختار الليلي بن خطري، أحد أبناء قبيلة تبلت الذي كان متزوجا منذ ستينيات القرن الماضي من سيدة أخرى وله منها 3 أبناء. المختار الليلي أنكر في البداية أي علاقة مع دماحة أو أنه الأب البيولوجي للرضيع، وصمد لمدة غير يسيرة لضغوط القبيلة قبل أن يقبل بعد تدخلات أعيان القبيلتين